قوة يبا. اهلين، الله يقويك. شلون ويخليك. البحر وصيدكم قبل في البحر؟ اول ابوك يلبس جوتي حديد وينزل في البحر، ينزل ويصيد السمك بيده. جيت يعني تغوص تحت بالوزن هذا الجوتي حديد. وزن. إيه. ما تقدر تمشي كذي من عهد النوبة ولا جوتي عادي، لازم تلبس جوتي اللي حق ينزلك. لا يعني تغوص بالوزن من الجوتي، لا سلندر لا شيء. لا سلندر يا ولدي، نص ساعه، ساعة الا ربع. تقعد تحت. ايه. وشنو تصيد من سمك تحت؟ نيزه لو سلاح لو شنو؟ الشعريه. لا، شنو تصيد السمك؟ سنارة شنو؟ ايه، وين تيوزها؟ السمكة وين تيوزها؟ حتى اليوريور. من وين؟ من وين؟ العشوه. اليوريور شو تسوي فيه؟ اذا بغيته يسلم مرة واحدة ولا يرفع خرطومه. تمسح على بطنه كذي. تي. الين ما تيود مسكه العشوه. من ورا. الورا شنو؟ هاي الماكينة هاي اللي تسوي. شفتها هاي اللي تلعب؟ هاي قوته في هذه. انت تسوده من ورا. خلاص. ما يتنفس. لا لا. يعني كم وزنه الجوتي كم؟ وزن الجوتي كم؟ وزن الجوتي وين يا ولدي؟ يمكن اقدر اقول لك 25 كيلو. يمكن فوق 30 كيلو وزن ماله. زين. موجود اكو. زين، كم اعلى مده بقيت فيها تحت الماي؟ موجود. كم على مدة قعدت فيها تحت الماي؟ اخر مده في قبه السلامة يمكن ساعة. ساعة كاملة. كم شنو يثبت؟ هذه من اخشن الغبات في العالم. شنو يثبت؟ شنو يثبت؟ شنو الاثبات يقول لك عبد الله؟ الاثبات؟ إيه. الصور. الصور عنده بابا. تصور تحت الماي شلون؟ مو انا اصور، يصوروني. يصورونه تحت بابا. الماي شلون؟ ايه. إيه، شلون انا اصور روحي؟ يعني الصيد كله بيدك يا يبا ها؟ هاي سلاح؟ لا. ما سلاح ولا نيزه ولا شيء. هني اول انت تشوف وتحط على خشمك هذه القديمة بعد. اي اسنانك. هذه إيه. انت تقول لي هاي سلاح؟ شلون يصورونك؟ انت تحت شلون يصورونك؟ يصوروني وياي. لا. ماي كاميرات مال ضد الماي بابا تحت. ربعي لا. الحين انت تصدق بابا عود لو لا؟ اصدقك. تصدق بابا عود لو لا؟ ترى انا اصفر صادقة. تصدق بابا عود لو لا؟ اكيد. 100% ها؟ وين انت ما اول عندنا البحر يدش في بيوتنا. بال. اي والله. اي مني بابا كان البحر عند البيت بالضبط. نعمه، اول السمك ما نشتري، ما نروح السوق. اي بروح على البيت. لا والله، صيده على السيل، على السيل. ياكل يعني هو ياكل اسمه. مو هيك، انت تروح له وتجيبه. شو سمكتك، سمكة تخاف منك. هذا بحر اول، الحين شوف شلون صعب. إيه، الحين صعب. باب لا لا سلندر لا شيء، بروح يدخل يتمشى يروح كذي لك ساعتين تحت كذي يودها من للسمك. العشوة. من العشوة. الحين سلندرات وما ادري شنو وال safety ومربوط خيط وراه علشان لا ذي. وين هذا؟ هاي اللي تشوفه الحين اللي يكلمك. بيدي يوريور. تدري اليوريور شنو تسوي؟ تمسح على بطنه تحت لين تجي ورا. عندي سؤال، قبل شلون كنتوا تشوفون تحت الماي؟ شو ما تشوف؟ ما بس كان في نظارة، لا عنده كان نظارة. في نظارات. البحر علاج. بال. البحر اذا تفتح عينك فيه قوة للعيون. صدق والله. ايه ملح. قوة. لا تضحك محمود، اختربت مرة واحدة. أو.